الاشياء كذلك الاساسيه والمهمه اللي خصنا نكونوا عارفينها في الشيمي هي لا كونسونطراسيون مولار سي اي لا كونسونطراسيون افكتيف des éléments constituant la solution. بمعنى إلا اعتبرنا مثلا هذا الجسم هذا A ألفا B A ألفا B بيتا، فاش كندوبوه مثلا في الماء كيعطينا ألفا A بيتا بلس بيتا B ألفا ألفا موان كما رأينا في السنة الماضية. عندنا لا سوليسيون اوبتوني هو هذا هو لا سوليسيون وكنديرو اونتر بارونتيز على هذا الشكل هذا. دونك هو هذا سي لا سوليسيون اوبتوني سي الفا ا بيتا بلس بيتا بي الفا الفا موان، بحيث ان هاد لا سوليسيون كاملو لا كونسونطراسيون مولار ديالو هي سي. اذا بغينا نعرفوا شنو هي لا كونسونطراسيون ديال ا بيتا بلس وديال بي الفا موان، بغينا نتعرفوا عليهم. اذا كما راينا في السنه الفارطه فان لا كونسونطراسيون افكتيف دو ا بيتا بلس كتساوي لنا العدد ديالو لو كوفيسيون ستوكيوميتريك ديالو الفا مضروب في لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون، ولا كونسونطراسيون افكتيف دو بي الفا موان كتساوي لنا لو كوفيسيون ستوكيوميتريك ديال بي الفا موان مضروب في لا كونسونطراسيون سي. اذا هذه خصنا نكونوا عارفينها. الان دوزو لا كوندكتونس جي اي كوندكتيفيتي سيغما، كذلك من الاشياء الاساسيه والمهمه اللي غادي ندرسوها في هذه السنه هذه، وكيخصنا نكونوا عارفين بعض العلاقات هنا اللي غادي نبقى نخدموهم. تعرفنا في السنه الفارطه على ان لا كوندكتونس جي الا بغينا نحسبوها كتساوي اي على اي، بحيث ان اي سي لانتونسيتي دو كورون كي سيركول دون لو سيركوي الكتريك، ثم U سي لا تونسيون او بورن دو لا سيلول دو ميزور. اذا عندنا واحد خليه القياس باش اننا كنحسبوا لا كوندكتونس جي. هذا الشيء الا ما كانش عندي ان اباري، لان كاينه واحد لاباري اللي كتسمى لا كوندكتيمتريك بلوتو لا كوندكتيمتر اللي كتقيس لنا جي وكذلك كتقيس لنا سيغما. فبالنسبه للجي ممكن نخدموا طريقه يعني ما عندناش مثلا اباري، ممكن نخدموا لانتونسيتي مع لا تونسيون ونلقاو القيمه، لان كنا درسنا في الكهرباء ان هناك علاقه بين لا كوندكتونس اي لا ريزيستانس اللي هي العلاقه ار كتساوي لنا 1 على جي، وعارفين حسب قانون اوم ان يو كتساوي لنا ار فوا اي، يعني ان ار كتساوي لنا يو على اي، وبما ان جي هي المقلوب ديال ار فان جي غتساوي لنا اي على يو. سيغما كتساوي لنا ك فوا جي، هادشي اللي بغيت نحسب سيغما، بحيث اللي هي لا كوندكتيفيتي، بحيث ان ك كتسمى لنا لا كونستانت دو سيلول، وكتحسب لنا بهذه العلاقه ال على اس. شنو هي ال هي المسافه بين الصفيحتين، واس هي المساحه المغموره من الصفيحتين، بحيث ان هذه المسافه كتكون بالمتر وهذا اس كتكون بالمتر كيوب. وهذا بحال هذه العلاقه بحال هذه مثلا نادرا فاش غادي نتعرضوا لهم في الدوزيام بكالوريا، فلذلك كيعطيونا ك مباشره، كيعطيونا ك القيمه ديالها مباشره. والجي عرفنا على سي لا كوندكتونس، اذا الوحده ديال سيغما اللي هي سيمنز في المتر موان زان. ثم هناك علاقه اخرى على حساب سيغما. سيغما كتساوي لنا لا سوم دو لامدا اي فوا لي كونسونطراسيون افكتيف اكس اي، بحيث ان اكس سي ان نيون بالضروره ايون. انا ما يمكنش انني نخدم سواء لا كوندكتونس ولا كوندكتيفيتي الا كان عندي المحلول يحتوي على ايونات. بحالاش بحال هذا محلول يحتوي على ايونات، اذا صلح لي باش انني نخدم بالجي ونخدم كذلك بسيغما. لامدا كتسمى لنا لا كوندكتيفيتي مولار ايونيك اللي الوحده ديالها اللي هي سيمنز في المتر كاري في المول موان زان. وهذه الكتابه هذه كتسمى لنا لا كونسونطراسيون افكتيف دو ليون، بمعنى ديال هذا الايون هذا. الوحده وهذه ما خصناش اننا نغفلوا عليها، ان الوحده ماشي بالمول بار لتر بمعنى الوحده الاعتياديه، لا، ولكن خصها تكون بالمول بار متر كوب. كيفاش نحولوا المول بار لتر المول بار متر كوب غادي نشوفوها من بعد. الان نزيدوا نفهموا هذه العلاقه هذه كيفاش انني ممكن انني نستغلها. عندي واحد المحلول فيه مجموعه من الايونات، كناخذ كل ايون كنشوف لامدا ديالو شحال كنضربو في التركيز، زائد الايون الثاني لامدا ديالو كنضربو في التركيز ديالو، وهكذا. ناخذ مثال، الا خدينا هذا المحلول هذا الفا ا بيتا بلس بيتا بي الفا موان، الا خدينا هذا المحلول
الا بغينا نحسبوا لا كوندكتيفيتي سيغما كتساوي سيغما بلس سيغما موان، بمعنى la conductivité molaire plutôt la conductivité des ions positifs plus la conductivité des ions négatifs. لأن كنلقى على أن أنا عندي un ion positif اللي هو A بيتا بلس et ion négatif اللي هو B ألفا موان. نشوفوا الآن هاد سيغما بلس كتساوي لنا اللي هي لامدا على حسب العلاقة هذه لامدا في التركيز الفعلي. إذا لامدا دو ليون بوزيتيف اللي هي A بيتا بلس فوا لا كونسونطراسيون دو B دو A بيتا بلس. ثم هذه كنا شفناها هو دي اللي هي الفا فوا سي، لان هاد لا سوليسيون هذا ككل لا كونسونطراسيون ديالو هي سي. هذه سي لا كونسونطراسيون دو لا سوليسيون، وهذه لا كونسونطراسيون دون اسبيس، بمعنى هذه ديال المحلول وهذه اللي بينا اونتر دو كروشي ديال غير نوع، واش هذا ولا هذا. سيغما موان كتساوينا لامدا بي الفا موان فوا بي الفا موان. نفس الشيء اللي درنا الأ غنديروه لبي، وكما شفنا في هذه العلاقه ان لا كونسونطراسيون افيكتيف دو بي الفا موان كتساوينا بيتا فوا سي، وكنعوض هنا بيتا فوا سي. اذا سيغما كتساوينا المجموع، اذا غندير سيغما بلس سيغما موان، وكنلاحظ على ان ما بين هذه العلاقه وهذه العلاقه عندي واحد العامل مشترك اللي هو سي، فلذلك كنعمل به هو دي سي وكندير عامل. الا هزيت هنا سي شنو غادي يبقى لنا؟ الفا فوا لامدا ا بيتا بلس، ها هو دي زائد ا بيتا فوا لامدا عفوا ديال بي الفا موان اللي هي هذه. وكنزيد نركز ان فاش نكون كنحسب سيغما راه التركيز كيخصو يكون بالمول بار متر كيوب. وكيفاش ندير التحويل بهذه العلاقه هذه؟ 1 مول بار لتر كتساوي لنا 10 أس 3 مول بار متر كيوب، بمعنى عطاك التركيز بالمول بار لتر يكفي ان القيمه اللي عطاك ضربها في 10 أس 3 مول بار متر كيوب. اذا هذه من بين العلاقات عندنا هذه العلاقه وهذه العلاقه. ثم كيفيه التحديد ديال سيغما مهمه جدا عندنا في هذه السنه الثانيه بكالوريا بالنسبه لي الكيمياء، وبالخصوص في الدرس ديال سيفي تمبورال دون ليفولوسيون دون ترانسفورماسيون شيميك.